كاين. الزمن بوخ. هو باقي مدوزك، هو باقي انا غنوري مدوزك. طبون مخ، غيدوز مو اللي يدوز. هي دابا انت ما درتي والو كيدوزك، اللي عتقول انا ما شافني ما شفتو، ما شاف كريم المانيا، ما شاف وانت لاش الموناليزا. كريم المانيا وداخله كتكومونطي؟ لاش انا دايرة والله ما قناة كنت عارفه علاش؟ شنو مكتوب في السمية. الله يعطيني العذاب الدنيا وعذاب الاخرة. تا قلتيها انت والله ما ولاش كتبتي عارفه. قناة؟ ايوا. لاش كتبتي قناة؟ لاش درتي قناة؟ أنا علاش قناة. كتقلبي؟ علاش كتقلبي؟ علاش؟ اسمع، انا قناة درتها فعلا. انا كنت باغا البارح من درتي فيا، ملي قلت لك كومونتيتي وداك الشيء حطيتي فيا وبديت كنصوني عليكم ما جاوبتيش، طلع لي الدم. قلت انايا غادي نمشي واش نخطي. انت راه بامك؟ واش اسمع. الزمن بوك ناعس معاك 12 الليل وحده كتبغي تفيقيني من النعاس باش تلقط عليا طبوني كاني حكا كتبتي مع سميرة مع الضاويه مع حليمة؟ واش طبون امك العقل اللي بقى ليا باغا تسطيني طبون امك ولا مالك؟ دابا غير بالله. واش عييت ما نهضر معاك يا بنت القحبه ما كتفهميش العربية؟ واخا. راه ما تنعرف حتى وحده زامله كريم المانيا. انت علاش كتقلبي لطبون امك من الاخر؟ من الاخر علاش كتقلبي؟ دابا انا ما كنغوتش، يا انت اللي كتعصب بوحدك شوية. راه بنت القحبه، راه بنت القحبه فراويه زامله في طبون امك جميع العافية ديال الزكاة. من طبون امك كتبغي تطيحي ليا بوجهي؟ واش انت باغا تطيحي مني؟ غنطيح من طبون امك. من هيا سجلها، هيا وشكون الطوكه طبون امك ديالك. الزامل بوك؟ وها شكون هي انت يا بنت السخانه القحبه؟ ديالك وشكون انت اللي كتسخنوا صبرت بيها. على طبون امك هاد الصبر كامل؟ شكون انت القحبه امك اللي صابر معاك هاد الصبر انا ما كامل؟ دايرة لك والو، ديال امك. ما دايرة لك والو. الزامل بوك. ما دايرة لك داخل والو. دير قناة القحبه، الله ينعل القحبه ديال امك. وبلاتي حبيبي تكمل. الزامل يا بنت القحبه. انا درتها باش كاين هادي كنت ربك. دير فيديو عليها وعلى ديك منير جوج بيهم. هي قلت لها نهضر معاها بالادب سميرة، كنت غنقول لها اختي هادشي اللي كديري وعلى منيا. انا قلت ما ندير لا على منيا. ديالك. واش شتي دوك القصاص، واش شتي دوك القصاص ودوك الحجايات والحكايات ديال الزكاك ديالك؟ سيري ديرهم لكرك. سيري لقيتي شي سبه ديرها لكرك، ما ديرهاش ليا. سيري مال هاد الزمله، مالك مالك مال ديال رب ديال امك، مالك انت بحال هكا ميكروبه، مالك مالك بغات القحبه كتنوض فوق الفاره، مالك ما كترحمش، مالك يا بنت القحبه باغا تخشى وسط الحباسه، مالك باغا تخشى وسط الحباسه بالباطل يا بنت القحبه. انا ما شافني ما شفتو هذا وكيدوز، غير كيدوز، كيبغي يدوز زعما يجبد راويه وجهه. انا ما شفتو ما شافني. وراه انت بنت القحبه عاقبك فيك الفارة ديال الشمال، عاقبك ميكروبه داخل كريم المانيا، عاقبك كنت عندهم، عندك الحق. ديري لهم الشيخات، راه شافوك يا بنت القحبه ديال الهامستر، ديري لهم الشيخات ومعريه طبونك خامج، عاقبك خامج. الله ينعل الزمن تاعك يا بنت القحبه. ما لا الهام ستار. الله في كومونتيش يا بنت القحبه قبيلة عند موناليزا. ودخلوا لك القناة هي الخامجه، هي الخامجه. يديروا يدخلوا القناة غير يدخلوا القناة يا بنت القحبه وديرها فيديوهات واجيو دخلوا عندي. اجل انا كنت غنخطي، قلت بالعصب ارا نحط اغنية نبدل الساعة بخرى. والله يا طبون امك رانا معصب على القحبه امك ب1000 مليون درجه، هي الخامجه ديال الباطل. والله يا بنت القحبه هادشي اللي مدوز عليا تندوزو على امك بالفضيحه. اكثر ما والله يا بنت القحبه كما باغا تخرجي عليا في حياتي تنخرج على امك. عييت من صبر لطبون امك، عييت من صبر لطبون امك. ناري ناري مع راسي هادوك راك قلتي دا. قال لك انت كتفتحي ليه؟ عمرو قال لك شي حاجة. ايوا على قبلك عايرني، قال لك انت اللي قلتي له كتشطح لي وصدعتني بالكودات. انا وانت راسك تيقتيه. انا ما تيقتوش، ولكن انت قلتيها لي بفمك. ديدي هادي الكودات الشطيح ما تيقتوش، لان انا اصلا ديك الساعة ما كنت عاطيك تصويره، ما عمري ما شطحت لك، معكده من راسي وانت عارفينها انا وياك. مور ديك الشيء عطيتك تصاور، يعني كان كيكذب. ولكن هاد القضية الكودات انت كتعايرني بفمك دابا. بي انت راسك والناس قلتي تا الناس. كتضحكيني فاش تقول لي كتضريني. انت والله ما ولدات امو ولا ولدات امها اللي كضرني، انا كنشوف في القحوب الشرقي ديالك. انا قلت لك ضريتك، حاشا انا نضر واحد في ميريكان وبرزوازي ووحده خلقه على 12 شهر وحده حرامية وتجبرت في الزبال وغادي تتحدى واحد في ميريكان. Hombre por favor señor، نتحداك انت ما يمكنش. عرفتي رانا كنرجف من الداخل، رجلي كيديروا طط. وراه كنقول لك ولد الناس راه كنحترمك وتلاقينا في الخير وشفت منك عز زوين، ما خصنيش نوصل لشي حوايج اللي ما خصنيش نوصل لهم. الله يرحم لك الوالدين، بغيتي تفهمها ولا ما بغيتيش تفهمها؟ ولا غنخرج مع امك شي حوايج مع امك. وراه انت total ديالها شنو غطلع دير؟ عاد دوز اوديوات ياك توحويح. غتحط تصاور، غتحط ولادي، غتحط بنتي، غتحط خاي، شحال تربح؟ وعرفتك باغا تدخلي تقحبي في اليوتيوب. سير يا صاحبي، خليتك انت اللي باقي عاد كتقلب على النماري د العياله تما. انا راجع ساليت. انت طلعتي فضحتي راسك بيدك، قلتي مروان كان كيقود لك العيالات. يلا. وانتي وهذاك راه هضرت معنا مرت. واش بنادم عادي يتسنى واحد يقود له؟ وانت اللي هضره مع اليوتيوب كامل. انا لو كنتي تشوف المهمة ديالك اللي راه مرا وتقول مسكينه، شوف راه الاولاد وتماره وراه بنادم كيكبر بلا وقت، ياك؟ غتقول هاد الضغط اللي داير ضغط على هاد السيدة هاد الليلة، رانا نشوف هذيك الاولاد. القحبه جوج امو.